تعال اقول لك على اهم 5 اسئله لازم تسالهم قبل ما بتشتري عقار من السكندري ماركت مش من المطور. السؤال الاولاني: سعر القدم كام للعقار، وسعر القدم كام لاي عقار مماثل في بنايه مماثله في نفس المنطقه، لان السؤال ده هيخليك تعرف تتناقش وتفاصل في السعر مع البروكر اللي جايب لك اليونت. والسؤال الثاني: ليه المالك بيبيع؟ ليه المالك بيبيع؟ المعلومه دي ممكن تفيدك جدا في التفاوض مع المالك او مع البروكر اللي جايب لك اليونت. وتالت سؤال هيفيدك: اليونت دي معروضة في الماركت ومعمول لها اعلان بقالها قد ايه، عشان لو بقالها اسبوع غير لو بقالها شهر غير لو بقالها اكتر من شهرين 3. ده هيديك دليل ومؤشر كويس جدا على الطلب على العقار ده او على اليونت ده. لو بقالها اكتر من شهر شهرين 3 معروضة في الماركت يبقى مش عليها طلب، وساعتها يبقى لازم نفاوضه على السعر. السؤال الرابع: ايه هي مصاريف الصيانة السنوية لليونت دي لاخر سنة؟ لازم تكون عارفها عشان على اساسه هتقدر تحسب ROI بتاعك. 5: لازم تشوف العقار ولازم تسأل عن حالة العقار، ولازم تجيب حد يشوف العقار معاك. لازم تجيب حد متخصص يقدر يدخل يشوف العقار من الداخل ويشوف هو محتاج صيانة او رينوفيشن قد ايه وهيصرف عليك قد ايه، لان مصاريف الصيانة دي انت لازم تضيفها على سعر اليونت ومصاريف التسجيل، عشان دي هتأثر في ROI بتاعك. لو محتاج اي مساعدة وانت بتشتري عقار كلمني وانا تحت امرك.